يحوز على رخصة تجارية موقعة من طرف العامل الأسبق نبيل الخطيب. وعندي شهادة أقدمية البناء في 2010 وعندي حكم. شكون اللي عطيك هذه الشهادة السي قطرب؟ نعم؟ شكون اللي عطيك هذه الشهادة الإدارية؟ عطاني القيد الشماع. القيد الأسبق سلمه شهادة إدارية تفيد قدم البناية. وعندي حكم تابعت على هذه البناية في 2000 وحكمت عليها المحكمة في 2001. عندي حكم نهائي على هذه البناية. ويقول أيضا أنه سبق أن حكم على هذه البناية بحكم نهائي وأنه لا يمكن معاقبته مرتين. وهذا الحكم فيه ترياب؟ لا ما فيش، هذا فيه الغرامة. أن الحكم حكمت عليا الغرامة وخلصتها. خلصتي الغرامة ولكن ما فيش ترياب؟ لا ما فيش ترياب. يقول أنه حكم بغرامة وأداها لصندوق وخزينة الدولة، لكن الحكم القضائي الصادر امتى صدر هذا الحكم؟ 2001. سنة 2001 كان قد حكم ملي كنا حنا ملي كان باقي ما كاينش التقسيم وتابعت انا من طرف جماعة بوزكورة، كنا باقي تابعين بوزكورة. يقول أن في سنة 2001 تبع كانت عين الشر تبع من أجل إنتاج بناية بدون ترخيص، لكنه حكم ولا يمكن للشخص محاكمته مرتين على نفس الفعل. يقول ايضا انه دابا شنو كتسنى؟ واش كتسنى وكيل الملك؟ انا كنتسنى وكيل الملك. يقول انه اذا حضر السيد وكيل الملك نزل دابا ولا عطى التعليمات ديالو ديال الهدم مرحبا، حيت انا عندي حكم باسم جلاله الملك. يقول انه الذي حكم نهائي باسم جلاله الملك وطبقا للقانون صدر ضده، وانه واش دابا كتعتبر هذا الشيء واش دابا هذا شطط؟ هذا شطط في استعمال السلطه. السلطه اليوم كدير الشطط، لا تعترف بالمحاكم، لا علاقة لها بالمحاكم. كيف يعقل الملف رائج امام المحكمة الادارية وبلغت السيد القائد وعطيته التبليغ ديالو وعطاني وجدنا المراجع، واليوم كيخرج الحكم ديال نهار المحكمة غنحضروا لها نهار الاربعاء وجا اليوم نهار الاثنين باش يهدم. اذا اليوم لا اعتراف لهم، وانا عندي الثقة ديالي في القضاء. هاد الناس ما كيعترفوش بالقضاء، قال لك انا ننفذ تسير القضاء. يقول محمد قطرب ان لديه ثقه في القضاء وانه قد طعن بالالغاء ضد القرار الاداري الصادر عنه. حصل عليها